دحين الصوت ده، لا الصوت ده اللي انا توي سمعته وانتوا سامعينه معي، هذا طلع من الفصعة ده. والله طالع منه. وانا بقالي 60 سنة 60 سنة والله العظيم قاعد احاول اغير صوت الصرصورة اللي هنا جوا الحنجرة ما راضي يتغير. وهذا ارزاق، ارزاق وزيع ربك الرزاق. غني حبيبي غني. اي